اليوم قررنا نغير جو ونتغدى بمكان يجنن. المكان حكومي، الدخول مجاني، والقراجية بس 1000 دينار. خذنا غدانا البسيط وطلعنا بدون تكلف وبدون طلب من مطاعم. المكان كان كلش هادئ ونظيف كلش ومرتب، والجو بارد ويساعد على الأكل. هذا الطرشي أني سويته بطريقة تكاثر البكتيريا النافعة. هاي مرقتنا الخاثرة مال الفاصولية. كل العراقيين يحبون البامية، بس احنا نقدس الفاصولية، ولما طابخين فاصولية يعني لازم اكو ثريد، ويا الفاصولية شرط وجزاء لازم بصل، وأكيد أكيد لازم تمن مبزون ومنثور وطعمه يجنن. أكلنا وتغدينا وكان الأكل كلش طيب، الحمد لله والشكر، بس التمن علينا يمكن 10 بزازين. هذا المكان يعتبر عائلي بامتياز، وهو للعوائل المحافظة واللي تريد مكان هادئ وحلو تقعد بيه، وبي عدة مشاتل ونقاط مبيعات ومبيعات الأشجار الظليات، وهم بي حديقة حيوان بها عدة حيوانات. شفت بالحديقة دجاج أحمر ودجاج أسود ودجاج أبيض ودجاج أبيض مدنفش وبومة وغراب، وأكو قرد وغزال ونمر وأسد.